عصى الناس في قديم الزمان سيد أرباب الأولمب السند الأعظم المهيمن على ملكوت السماوات والأرض زيوس ومع ما اشتهر به من واسع الحلم وطول الآنات وجنب المغفرة فإنه لم يشاء أن يمد للعالم في حبال الغواية لدرجة إنكارهم لذاته وإلحادهم فيه وكفرهم به فأقسم لا يهلكن حرثهم ونسلهم ولا يقطعن دابرهم أجمعين فأطلق الرياح الجنوبية الهوجاء وأرسل السحب تتدجى كقطع من الليل البهيم وأذن للأرض فتشققت ينابيع وعيون ثم انهمرت الأمواه من فوقهم وتفجرت من تحت أرجلهم وضغى الموج يجرف الدور ويحفي الآثار وفي أيام قلائل كان الطفان يغمر وجه الأرض ولم يكن ثمة إلا بحر خضم عظيم وهلك الناس جميعا وشف زيوس موجدته عليهم ثم بدى له أن يعيد مياه الحياة إلى مجاريها فأطلق الرياح من عقالها فهبت في شدة وعنف وأخذت ترشف ماء الطفان تعاونها في ذلك مركب أفولو يوح العظيمة وبدأت الأرض تجف وشرع بساطها السندسي الجميل يبدو قليلا قليلا حتى الزهرة المروج وأيناعت الخمائل وسمق الدوح واهتزت الربع وأخذت السهول زخرفها وبدأ له مرة أخرى أن يخلق أناسا يعمرون الأرض الجديدة فما كاد يفعل حتى ظهرت حيوانات بحرية هائلة جعلت تسحف من الماء إلى الأرض فتهلك الخلق الجديد وكان أشد هذه الحيوانات وطأة وأكثرها فتكا ذلك التنين البحري الهائل الذي يصمد للعصبة القوية من الرجال فيفنيها عن آخرها حتى ضج الناس واستغاثوا وجأروا بالدعاء إلى زيوس الرحيم فرق لهم وحدب عليهم وأرسل أعز أبنائه من زوجته لاتونة أفولو فأنقذهم من التنين بيثون بسهامه التي سددها إليه حتى أرداه وانثنى ثمنا بخمرة النصر مزهوا بما رفع الناس إليه من صلوات وابتهالات وبينما هو راق إلى سماء الأولمب إذا أخوه كيوبيد ابن أفروديت يصيد الضباء في غيظة لفاء ويلهو باشتناء الثمر ويمرح بين أفواف الزهر كالمستهتر الخالي فأراد أفولو أن يناوشه فقال له كيوبيد يا ابن أفروديت أنت هنا تصيد الضباء الضعيفة وتريش سهامك إلى أطلائها المفزوعة ولا تشتر على اقتناس الأفعوانات البحرية المرعبة التي تفتك بعباد أبينا زيوس ومع ذلك لا تفتأ تفاخر الآلهة بسهامك التي لا تطيش ورماياتك التي لا تخيب كيوبيد الصغير يجمل بك أن تنزل لي عن قوسك المرينان وسهامك الذهبية أو أن تحد من كبريائك وتأتي إلي كل يوم وهلمك كيف تكون الرماية كيف ينبغي أن تسدد السهام وغيظ كيوبيد من هذا التقريع الذي لمسوغ له وذاك التفاخر الأجوف الذي لا فائدة منه ولا طائل وراءه فعبس وبصر وتجهما وزمجر وقال في عبارة ملتهبة وأسلوب مشبوب أفولو يمنو لطونا كان الأولى بك أن تذكر كيف عذبت حيرة في سالف الأيام أمك وأذلتها فتفنى حياء وتتوارى خجلا ولا تملأ الهواء بمثل هذا الفخر الكاذب أفولو أنت تتيه بسهامك وتدل وتدهي أنك تقتنص بها الأفعوانات البحرية على حيني أصيد الضباء وأقتل الأطلاع أنا فلتعلم إنني أمهر منك ألف مرة في تزديد السهام وأقوى في توتير القوس وإن كنت بعد حدثا صغيرا على أنني أنذرك أنت يا أفولو يا ابن لطونا سهامي التي سأجربها فيك قريبا فضحك أفولو ملأ شدقيه وقال بخ بخ يا كيوبيد ابن أفروديت ليس هكذا يخاطب سيد الشمس أفولو ولكن يبدو لي أنك متعب من طول ما أخذت نفسك به من الصيد في هذه الغيظة وأحسبك قد أعياك ضبي نافر فأخرجك عن طورك خصوصا وأفروديت تنتظرك لتعدى الشواء أنت ستجرب سهامك فيه فيا أنا فقال كيوبيد فيك أنت فيك أنت يا أفولو يا ابن لطونا وسترى ممتلأت أسارير أفولو بضحكة ساخرة وفصل مستهزئا وشرع كيوبيد يدبر انتقامه ويصم له الخطط التي ينال بها من أفولو فلا يستطيع أن يفلت وكان يحمل كنانتين يحتفظ في الأولى بسهامه الذهبية التي يصمي بها القلوب فتملأ حبا وصبابة وفي الأخرى بسهامه الرصاصية التي يصيب بها القلوب فيفعمها بغضا وكراهية ونثر كنانتيه وانتقى من كل واحدة سهما حاد الشبات مزدوج السنان ثم انطلق في الأدغال يفكر ويدبر ويمم شطر غدير قريب يطفئ منه غلته فرأى القينة الحسناء دافني متجردة من ثيابها جالسة كالقطات على عدوة الجدول تداعب الماء بقدميها الحبيبتين وتضللها صفصافة ممتدة الفيء وارفة والأطيار من فوقها تغني لها فقال كيوبيت متحدثا إلى نفسه فرصة نادرة لن أفلتها هذه دافنيه الجميلة تستنقع من القيض وهي وسيمة قصيمة بارعة الحسن تامة المفاتن لابد أن أسدد سهما رصاصيا إلى قلبها الصغير فيمتلئ كراهية وبغضاء ويحسن أن لا أشعرها بوجودي حتى أسمي قلبها فلأختبئ هنا وتوارى خلف دوحة كبيرة وثبت السهم الرصاصي في مكانه من القوس ثم أطلقه في قلب دافنيه وما كاد يفعل حتى انخلع قلب الفتاة من الذعر وأسلمت ساقيها للريح تعد بين الأيك صارخة من ذلك الثلج الذي ذهب بحرارة فؤادها وقصد كيوبيت إلى حيث أفولو وكان قريبا من دافنيه فسدد إلى قلبه السهم الذهبي فأصماه وتلفت أفولو ينظر ماذا أصابه وحدث أن كانت دافنيه منطلقة تعدو إذ ذاك فلبحها وسرعان مجن بها جنونا لقد ملأه سهم كيوبيت حبا كما ملأ سهمه الرصاصي دافنيه بغضا لقد كانت دافنيه أول من وقع عليه نظر أفولو بعد إذ ملأه سهم كيوبيت حبا فهام بها وشعر نحوها بهوى ممض وبرح كأنه برح آلاف من السنين وكذلك كان أفولو أول من وقع نظر دافنيه عليه بعد أن أفهمها سهم كيوبيت كراهية فأبغضته وشعرت بسم تنفطه عيناه في قلبها حيث ما رأته أفلح كيوبيت إذن في الفتك بأفولو حين أوقعه في أحبولة الهوى وأرداه في شرك الغرام بهذه الفتاة الكارهة المحنقة دافنيه أفلح كيوبيت وتبع أفولو يرى إليه يتذلل ويتذرع ويبكي كما يبكي الآدميون وهو سيد الشمس ورب الموسيقى وقانس الأفعوانات كما دل على كيوبيت وافتخر انتصر كيوبيت إله الحب صاحب القوس الذهبية كيوبيت الطفل ذو الجناحين على أفولو سيد الشمس صاحب القوس والوتر العارض إن الحرب لم تبدأ حين بدأت بين أفولو ابن راتونة وكيوبيت ابن أفروديت بل هي قد بدأت بين البغضاء والحب والقلاء والهوى انطلق أفولو في أفر دافنيه المذعورة يبكي ويتذلل ويحاول اللحاق بها ولكن هيهات لقد كانت تمعن في الهرب كلما جده وفي الطلب ولقد كانت تنظر إليه كأنه قاتل أبيها أو خانق أمها وصاح أفولو ذارعا دافنيه أيتها العزيزة قفي أرجوك تمهلي أتوسل إليك الشوك يجرح قدميك المعبودتين يا دافنيه رويدك يا حبيبة لا تنطلق هكذا فقد يؤذيك اندفاعك فيما أنت مذعورة هكذا فأنا أفولو قفي أرجوك ولكن دافنيه لا تجيب إلا بنظرة القنص ولفتة الراجف الواجف المراش وتجد في الهرب فيقول أفولو قفي يا دافنيه قفي ولكي نصف ملكي بل لكي الشمس كلها إذا وقفتي أنا رب الموسيقى سأغني وأصدح لكي سأطربك بقطارة الذهبية بعد أن أغسر قدميك بدموعي في كل ليلة سأطير بك في أرجاء السماوات ستكون لك القصور في جنة الأولمب سأمنحك الخلود يا دافنيه أحبك أستحرفك بزيوس إلا ما وقفتي ما لك هيمانة على وجهك هكذا هل أخيفك هل أزعجك إلى هذا الحد هو إله ولا تبال دافنيه بل تعد وتعد ويذيق أفولو بغصته ذرعا فيلجأ إلى جبروت الآلهة ويبدي سلطان السماء ويصيح صيحة هائلة فيكون سد منيع في طريق دافنيه فيقول أفولو وقلبه يضطرب من طول الإعياء فيما تهربين مني يا دافنيه ألم تعبديني مرة وتقدم الضحايا باسمي إلى كهلة الهيكل هأنا ذا أفولو المعبود أرجوك وأتوسل إليك أنا الذي أعبدك يا دافنيه ماذا تريدين بعد هذا؟ لقد بلغت من أفولو منزلة لم تبلغها ربة من قبل لقد فضلتك على كليمين زوجتي المعبودة وأجمل عرائس البحر وأم طفل المحبوب فيتون فيتون أسرع الآلهة بعد أخي هيرمز سأمره فسيكون خادما لك إنه يقتني أغلى المركبات ولديه من الصافنات الجياد أغلاها ستركبين معه فتطفين العالم في ساعتين وترينا ما بين الشرق والغرب في لمحتين لو رضيتي دافنيه أرجوك يا دافنيه إنني أبدا ما بكيت بمثل ما أبكي لك وأضيف الدمعة بين يديك حننيك يا دافنيه فقد سحقت قلبي بكبريائك وأذللت نفسي بخيلائك وكان فعل السهم الرصاصي في قلب دافنيه قد خف ووقفت الغادة حائرة مترددة مما تسمع وكانت عيناها ثريتين بعبرات حبيسة ولكنك يبيد المختبئ في عساليج الكروم القريبة كان يرى ويسمع فلما شاهد من ضعف دافنيه وقرب تسليمها تناول قوسه وانتقى سهما مسنونا من كنانة الأسهم الرصاصية وسدده إلى قلبها فصرخت المسكينة صرخة مدوية وهبت في وجه أفول تقول إليك عني أيها المسخ تنحى إنني أبغضك أكرهك أغرب عني أنت نجس من التيتان هو الأمو من شارون اذهب اذهب فإنني لا أطيقك انظر إلى هذا الغدير لترى الشرر ينقدح من مقلتيك والدخان يصاعد من من خريك كريه شأنك أنت أيها الوحش وكذلك كان فعل السهم الذهبي قد شارف أن يبطل في قلب أفولو وكذا الإله العظيم يخلص من هذا السحر العجيب فيسحق دافنيه لولا أن تنبه كيوبيد فأصماه بسهم ذهبي آخر فجن جنونه وتجدد حبه وتألب به هواه فصرخ صرخة راجفة وأشار إلى السد فزال عن طريق دافنيه فانطلقت تعدو وتعدو وتعدو وانطلق هو في أثرها يتوسل ويضرف أغلى العبارات لقد كانت دافنيه تطوي الطريق كأنها فكرة شاردة في رأس شاعر ولقد كان أفولو يقتص أثارها كأنه الكوكب السيار منجذبا إلى نجم كبير وكان كلما سرق اللمحة من ساقيها الجميلتين التهب قلبه بحبها واشتعلت نفسه بالرغبة المرحة فيها منجذبت روحه إليها يا لكيوبيد ويا لسهامه الذهبية والرصاصية على حد سواء وتعدو دافنيه حتى تكون عند حفاف النهر العظيم الذي أقام زيوس والدها الكبير إلها عليه فتصرخ قائلة أنقذني يا أبي خلسني من هذا الوحش الذي يدعي أنه أفول الكريم إنه يعد من ورائي خلسني منه إنني أبغضه يا أبي أرشوك يا أبي وينشطر الماء ويخرج أبوها إله النهر فيرى أفول مقبلا فيعرفه ولكن يرق لابنته ويقسم ليخلصنها من سيد الشمس فيغرس قدميها في الشاطئ ويحتفن من الماء بيديه وينثرها به بعد أن يطلو عليه من تعاويذه ويقف أفول مشدوها موزع اللب ينظر ويرى لقد تحول الدفنه في لمحات إلى شجرة باسقة من أشجار الغار وأخذت الخضرة تينع في أغصانها بين حيرة أفول وشدة تعجبه ووقف الإله العظيم يبكي ويا ويحل العاشق المخبول ثم تقدم فبارك الشجرة وثقاها من دمعه الذي كان من خلائقه الكبر وانصرف محطم النفس معمود القلب كاسف البال ولقيه كيوبيد فسأله الخبيث أين سهامك التي أرضيت بها الأفعوانات يا أفولو بن راتونة فقال كيوبيد اشفني مما ألم بي فقال كيوبيد بهذا السهم الرصاصي أشفيك وتلقى أفولو السهم في قلبه عن طواعية فبرئ مما به ولم يعادك يوبيد ابن أفروديت بعدها ترجمة نانسي قنقر